عرفتي انايا بحال شفت هذا المنظر هذا في شي بلاصة، يقدر لا في هاري بوتر. دابا باش غادي نبدا؟ باش كل عام يجي نلقاني انا هكا ديما تراكم عليا الحفاظه ديما. شنو غادي ندير؟ غندير هادي ولا هادي؟ وحق الله حتى هادي دي دي دي. بابا منين بدا انت هنايا؟ من بديتي الاغنية؟ واش الناس كاملة غادا وتتكبر وانت غادي وتتصغر؟ انت يا زينة البنات، انت يا طالعه الجبال بيبي مقابله الواد. راه حشومه الامتحان ما بقى لي والو، انت جالسة تلعب وكاع ما مسوق. راه يلاه لقيتينا بابا تنشوف باش غادي نبدا. ها انت شوف شحال تراكم عليا الحفاظه. انا راه عارف الوقت كالسيف ان لم تقطعه قطعك. الوقت عقب ما نجي نقطعك انا نيت. ايوا انا تنشوف بابا الا مادة غادي نبدا بها. واش انت حمق ولا مالك؟ راه خاصك كلشي تحفظ، راه فيك. واش هذا وقت اللعب؟ علاش مالي انا دابا بنت لك تنلعب؟ لا لا انا اللي تنلعب، انا اللي تنلعب. يا ربي يا ربي اش درت عطيتيني ولد مكلخ بحال هذا. مكلخ يا بناتي. ان شاء الله غدا ولا بعد غادي نولي غني، غادي نشري نعمه سيدي فيراري، وانتم كاملين غادي تبقاو تطلبوني عافاك حمزة جيب لينا دويره، عافاك جيب لينا دويره. والله الا جبتها بكم. اجي بعدا انت اشنو اللي باقي مسهرك حتى لدابا؟ انا ماشي سهرانة بابا، انا جالسة نحفظ. واش ما تتشوفش هاد الكمية الهائلة ديال الكتوبه اللي حدايا؟ وزيدك واحد المعلومة بان الناس اللي وصلوا في القراية وفي العلم كانوا تيحفظوا بالليل. منين جبتي هاد الخرافات هادو؟ انا غير سمعتهم تيقولوا هكا وصافي صراحة. اشوف حيد عليا هاد الهضرة هادي، وانت راه بامكانك تنوض الصباح بكري وتحفظ، وفي الليل تنعس بكري، حيت النعاس راه ما تتعوض حتى شي حاجة، وراه النعاس حسن لك حتى من الماكلة راه ما فراسك. هي دابا انا نعست بكري بحال كليت قصريه ديال الرفيسه. اي بحال هكاك تقريبا. تخيل تفيق بكري نعم سيدي ودير لك التمارين ديال الصباح و90 ديال المساء و70 ما لاحظتي والو. 80 و90 و70. لاحظت بابا هاد الخبط ديالك، لاحظتو مزيان. يلا كنت تسمع الكلام وجمع ليا هادشي هذا ونوض تنعس، انا غادي ندخل للحمام. صباح على خير بابا. هو دابا بابا يجي تلفني على القراية ومشى بارك عليا التمارين ديال الصباح و90 ديال المساء و70 ما عرفتش. دابا ماشي لعب هو اللي تيلعب وتشرطني انا تنلعب. دابا حتى الرغبة تاع القراية هربت ليا من يدي، نقدر نلقاها في رجلي. اصلا غدا ماشي امتحان، اذا باقي عندي الوقت. اللهم نمشي نعس ليا مع راساتي، راه بابا يقدر هضرته معقولة. الا نعستي بكري غادي تستافد مزيان. ونمشي نعس. اش هذا؟ وكيفاش تجيت انا لهنا ودار من هادي؟ هادشي جاني بحال العجب. وشكون اللي لبسني هاد الحوايج وامتى لبستهم؟ لا لا يقدر هادشي ماشي حقيقي على ما اظن. انا راه باقي ناس وغير تنحلم. هادشي بغيت نتاكد. لا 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 تقصحت، حسيت بها عنيد. اذا انا فايق. شي واحد دابا واش هذا مقلب ولا اش؟ يا وينه راه الضحكة راه خايب. لا ما تبقاو تلعبوا معايا هاد اللعب هذا ماشي. لقيتها نقدر انا خطفوني شي العصابة هادي اللي خطفاني. A few moments later. كيفاش تخطفوني واش من ربح عندهم يخطفوني؟ دابا باين هاد العصابة اللي خطفاتني غادي تعيط لبابا وغادي تطلب منه الفلوس باش يطلقوني. اذا انا غادي نبقى هنا ديما. بابا والله ما يعطيهم الريال ولا انا عارفه. خصني نهرب باي طريقه. فكر معايا فكر معايا، عقلي خدم معايا. انا غادي نخرج من هنا، هي غادي نخرج، ما غاديش نستسلم. No. ماشي بابا هذا. بابا انت معايا هنا، ياك ما انت خاطفين. انا راه معصوم. اش من عصابه؟ واش انت حماق ولا مالك؟ ياك ما باغي تلعب عاوتاني؟ ياك ما العصابه اللي خطفتنا هي اللي عصماتك. سير انت داخل عليا الطواليت بلا حشمه بلا حيا. تصحى ملي دخلت عليك المكتب. عندك الحق، مكتبه هو المكتب، شي هو هذا البانو هذا، وهادشي اللي جالس عليه انا هو الكرسي ديال المكتب. يلا راني خارج، وكيما تعطلش راني تنتسناك برا. بابا الله يهديك، واش ساعتين وانت في الطواليت؟ واخا تكون تحت اللويز، خرج دغيا، حنا راه مخطوفين، نشوف واش غادي نديرو في هاد الحريره هادي. على السلامه بابا، واه كاع هادي طواليت؟ مالك شهمتيني؟ اش من عصابه واش من مخطوفين؟ ما خليتينا حتى نجلسو في خاطرنا. ولكن حنا شكون جابنا هنايا؟ هادي راه دارنا جديده وجينا نجلسو فيها واحد ثلاث الصوامينات. واش انت ما تعقلش ولا مالك؟ ياك انت اللي كنتي جيتي معايا فاش شرينا من عند السي رشيد ادوي، فاش كانت بلا صباغه بلا والو. الحاجه الدار قدامك راه فيها صالون وجوج بيوت وكوزينه وطواليت وقاع الدار، وهي ما فيها ما يتعيب السي رشيد. قول لي بشحال هاد الخير هذا وتقادت معايا في الثمن. ايوا تنقولوا فيها 30 مليون. لا تا بابا. اطلق راسك، دخلت ليا الرمله للقاشر داكشي باش صافي كملوا. الحاج رشيد وقعدت معنا في الثمن شويه، الثمن اللي قلتي راه قاصح وبزاف. والله ما نعزها فيك الحاج، ولكن والله ما فيها ما يتحيد. وهي قالت لها بالك ما تقات، واخا هي تسنى بابا هادشي هذا ماشيش قاصح، شوف blindé مالها مطيشه، وراهي كنحاول نطيح ليه الثمن بابا. صافي اسكت. واش غنقول لك الحاج رشيد، ما تعاوديش الصلاه على النبي، نتوكلوا على الله. ايوا هي نمشيو نسنيو العقد على بركه الله. بلاتي بابا غادي تزيد ولا؟ صافي هاني جاني. اللهم يسر ولا تعسر. يقول لي يا بابا دابا انا السيمانه وانا تناكل وتنشرب وتنعس، وكنلعب في ال PC وتنهز التليفون، وهي وتنمشي la salle وتنجي نلعب في البلاي ستيشن. يا صافي وانت باغي تعاود ليا روتين كان راه حافظو، قلنا لك جوج سيمانات وحنا هنايا نبقاو نعاودو في الهضره. انا نفكر حاجه وحده، هي كان عندي امتحان خاصني نمشي ليه دابا قبل ما يمشي عليا الحال. ماك تضحك بابا؟ الامتحان راك مشيتي ليه وجيتي، او بهاد السرعه هادي مشيت وجيت كي درت ليها؟ واي عباد الله، وراه قلنا لك جوج، ها هما شوف جوج سيمانات وحنا هنايا. راه اصلا لقيتيني بغيت نسولك اشنو درتي في النتيجه. واش انا تفكرت بابا تا الامتحان بقى النتيجه؟ واش تضحك عليا ولا اش؟ انا بغيت نعرف واش طاري ليا، واش فقدت الذاكره ولا اش؟ انا غادي نعاود لك. كان يا مكان في قديم الزمان. وبابا دوي بالمعقول راه عقلي غادي يفرفر. صافي سمعني وحل معايا وليك. هذا كله امتحان داير بحال السحور ما مفهومش. وليداتي الزوينين غادي نقول لكم واحد الكلام اللي غادي يعجبكم بزاف. اي واحد فيكم لقيتو تينقل ولا تيطبر بصايا المعلم غادي نحيد ليه الوريقه وغادي نصيفطو لدارو خفه زربا. فاهمينه؟ هاد الدرس هذا بحال لحن قصدو ونسحابني كون حفظتو شي تحنقي شحال خايب. وشي واحد فيكم الا بغى يدوي مع صاحبو ولا الصديقه ديالو بشويه مالو، لا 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 لا، غادي نشدهم بجوج وغادي ندير بهم احسن تقرير وغادي نصيفطو للمدير. واش هاد المراقب هذا جايبينو من الحبس ولا اش؟ حمزه السؤال الثاني، رتب تصاعديا الارقام التاليه، شكون كبر؟ نبداو ب 100 ولا 1000؟ اويلا نسرين شي ما جاوبتيش على هاد السؤال غنخلي الامتحان وخرجي. كتبي 100 كتبي 100. واخا عمر جاوبنا صاحبي، انا عارفك تتسمع ومطمر. اش بيتي؟ شي نص ديال اللوبيا وكثر الحار، اش غادي نكون باغي؟ راه حنا تندوزو امتحان، باغيك تغششني، باغي تغش؟ اشنو نتوما تما؟ اش تتبربشوا؟ عمر السؤال الثالث، مالو تزوج ودار العرس البارح؟ ايوا مبروك عليه. قول لنا الجواب اصاحبي وبركه من الضحك. كتب حمزه انا نملي عليك. نسرين اسكتي وما باقيش دوي، شي لا تبعتك انت غادي نسقطو وغادي نجيبو تحت الصفر. حمزه انا صافي غادي نعطي الورقه للاستاذ، صحاباتي تيتسناوني غادي نمشيو للشعبانه. ومشى الحال. عمر عتق خوك باقي ما جاوبت على والو. 3 أس 5 بطاطا أس 3، 3 أس 5 بطاطا أس شحال؟ و3 أس 5 أس 7 أس 5. شكرا الله يحفظك. نوض خرج عليا ما باقيش نشوفك هنا، دابا نتفاهم معاك حتى من بعد. وهذه هي القصه ديال الامتحان. انا عرفتك بلي انت كذاب وبلي ما جاوبتيش مزيان وتقدر تسقط ما فيها شك، وبلي انت اصلا ما عمرك جاوبتي في شي امتحان مزيان. على مالا بابا فاش كنت الاعدادي ما قادتيش مزيان الامتحان تاع الرسم ومالهم سقطوك؟ وهما قالوا لك اسيدي رسم عائله تكون فرحانه وفي الطبيعه، وانت اللي مشيتي رسمتي لهم ديك ربيعه غادا بوحده ديري حداها الناس وشويه الرواج، وحيت هي بحرا كانت غادا تقطع ال chantier كانت غاديه للسوق. ايوا الله يوصلها على خير. بابا انا راه باقي ما تفكرتش كيفاش جينا حنا هنايا، والو زعما والو حتى حاجه ما عقل عليها. واخا سيدي انا غادي نعاود لك. واش انت غادي تبقاي هكا صاحبي مساوك حتى اللي غادي تبقى هكا؟ انت غادي نعولو عليك. يا علاش تتقول هكا بابا؟ يا راه قلنا لك شوف لنا شي هوندا تهزينا هاد الرحيل وهاد الجوقه هادي، ما شتي لينا والو. انا راه تنقلب بابا، ولكن انت اللي عطيت الثمن قليل، الثمن اللي عطيت انت راه ما يديكش ثمن الكتبيه الكيليز. ودي كون كان ولدي انا راجل كون هز هادشي هذا كامل بوحدو وحولو، وديك الساعة غادي نعطيه ال double وغادي نتهلا فيه. بصح بابا تيقتي، هذا راه واجب خاصك ديرو وفابور. نهز هادشي كامل مالي انا هو جون سينا. صافي بابا انا غادي نتصرف. هادوك التصرفات ديالك انا تيخلعوني. هاد المرة ما تخافش بابا، يثيق فيا. واخا سيدي احنا غادي نشوفو. الو سمير، وفين هاد الغبرة هادي اصاحبي؟ راه البارح كنت معاك اصاحبي، انا غبرة تدوي عليها. ايوا راه البارح انت قلتيها راه 24 ساعة 24 heures. واش غنقول لك، اليوم فقت المعلم وانا نلقى الوالد نطيب واحد الشيوه شهوة منه، قال لي والو عرض على صحابك كاملين يجي يتغداو معاك. بصح؟ ايوا صافي هاني جاي. يلا وما تعطلش هاني كنتسناكم. واه. A few moments later. حمزة علي ليا امضرة الغدا وجد ولا باقي؟ رحمه فهمت. 2000 years later. واخيرا اوف دعيتك الله حمزة، كنت جالس وقلتي لي اش نسيت. يلا نتعشاو سمير، سير عيط للدراري كاملين اللي تحت قول لهم يطلعوا باش نقسيو. او غادي تمشيو تتعشاو برا في هذا الليل هذا؟ كيفاش نتعشاو على برا بابا؟ ياك قلتي فاش غادي نساليو غادي دير لنا وليمة. اش من وليمة؟ مالنا حنا درنا العرس. شوفوا راه ضروري خصني نوكل هذوك الدراري اللي جبت، ولا غادي يصدقوا واكليني حتى انايا. ما كايناش حتى شكرا يا عمي. كاينه؟ فينا هي؟ انا دويت على الشكر اسيدي 1000، لا 1000 كثير. شكرا. هي حنا دابا ما غاديش ناكلو. شحال في الساعة دابا؟ هادي راه 5 ديال الصباح، 10 السوايع وحنا خدامين. ايوا سمحوا لي، الكوزينة اللي عندنا في الدار تتسد مع 10 وتتحل مع 7. صافي نطلبوا الماكلة من برا على حسابك. وهي هبطوا بعدا شوفوا الدراري اللي خليتو لتحت ويكون خير. انا هبطت عندهم لا يقولوا تعطلت عليهم ولا شي حاجة، وطلقونا راه فينا الجوع. ونزيد كاسيدي. انا داك الصقع، واش انا جالسة ندوي مع راسي؟ اسمح لي يا بابا، ولكن راه القصة شيقة داكشي باش. واش عجبتك بعدا القصة؟ اي هي زوينة بابا، ولكن ما قلتيش لي السبب اللي ما خلانيش نعقل على والو. واش ما بغيتيش تقول لي ولا اش؟ حيت انت صحتك على قد الحال وماشي قد المسؤولية، واصلا انت كتبان cute. بركة بابا، علاش ما بغيتيش تقول؟ صافي انا غادي نقول لك دابا السبب ديال هادشي هذا هو هزينا انا وياك واحد الطرجيره وانت تجيك ثقيلة وطلقتي منها، فاش طلقتي منها طاحت عليك في الارض، وانا نبدا تنبكي وتنقول ولدي مشى، عتقوني، خذوا فلوسي، خذوا عمري، غير ردوا ليا ولدي. ما عرفتش بابا علاش ما تيقتش هادشي اللي قلتي. دابا هي بغيتي تكذبني؟ حاشا بابا. اش درتي؟ باقي ما درت والو. لا ما تبقى تدخل وتخرج في الهضرة، انا عارف بلي النتيجة وصلت. قول لي اش درتي؟ بغيتي الصراحة؟ ايوا انا علاش ربيتك؟ غير الصراحة، انا راه ما عنديش مشكلة ولدي حمزة، تجي انت الاول ولا تجي انت الاخر، المهم هو تكون انت بخير. نجحت. ايوا الحمد لله، ولكن رجعوا لي 4 المواد. برافو. شنو؟ ياك كنتي كتقول لي المهم هو نكون بخير، ما تيهمش داكشي الاخر. اجي لهنا. حمزة فين حنا؟ على سلامتك. واش انت بصح ما عارفش فين كاين؟ ما عرفت، ما نفكر والو. ما عارفش وما نفكر والو. قول لي اخر حاجة نفكرها. بلاتي نتفكر. تفكرت اخر حاجة سولتك عليها هي النتيجة. الا قلت لي الحقيقة غادي نصدق هي واكلها. اللهم نقول لي انا نجحت، اصلا هو ما نفكر والو. يطلق راسك. انا بابا الحمد لله راه نجحت وجيت انا الاول. بصح؟ ايوا مبروك عليك ولدي. انا دابا تنحس براسي وليت بخير. اشنو تفكرتي؟ هاي كنحس وصافي. انا بابا راه قلتي لي وعدي ب1000 درهم، الا نجحت قلتي لي غادي تعطيها ليا. انا موعدك ب1000 درهم. اي انت ما عرفت الصراحة، ولكن بلاتي انا غادي نعطيها لك. الله يخليك ليا بابا. حمزة. والا وصلتوا حتى لهنايا ما كرهتكمش البنات والدراري اللي عندي في اليوتيوب، وصلوا هذا الفيديو لاكثر من 3000 like، بينوا ليا.